السلام عليكم العائلة، ان شاء الله تكونوا بخير والف خير وصحة جيدة. اليوم جبت لكم عفسة جديدة، سلسلة في GTA RP. هاد السلسلة عفسة anormale، فيها الدراما وفيها الكوميديا، مقتبسة من السلسلة الكوميدية تاع دقيوس ومقيوس، بصح بطريقتنا احنا. راح نشوفوا دقيوس ومقيوس كيفاش يتعايشوا مع المغامرات والمشاكل داخل المدينة. وإذا راك حاب تشوف عفسة مختلفة كاع على واش مالف تشوف، مرحبا بك. ومن هذا المنبر نشكر أي واحد ساهم في هاد السلسلة. من قبل ما ندخلوا، ما تنساوناش خاوتي بال like، وديروا لنا commentaire، بارطاجيو مع اصحابكم، والحاجة الأهم ديروا لنا abonner وفعلوا لنا زر الجرس باش يلحقوكم الفيديوهات الجدد. خاوتي، الهدف تاعنا من هذه القناة نلحقوا لل1000 متابع، يما لا ريقليوها. وبلا ما نطول على جدكم، هيا c'est bon، خلاص، il est l'heure باش ندخلوا، هيا نبداو، هيا تبع، مشاهدة ممتعة، السلام عليكم. إيه، يرحم بابك. دقيوس حبيبي. واش راك مقيوس؟ لاباس؟ اسمع طبيب. نعم. هاوليك اعطينا بطاقة حمراء انا وياه، هاد البغل هذا تاني مسكين عليك، ها مازال نشوف ليه. اسمح لي دقيوس. واش هاد؟ بطاقة حمراء ديها وحدك خويا العزيز، انا يا خويا، ديك البطاقة يا البغل، هذيك بطاقة باش كي نسرقوا ونقتلوا الناس يسامحونا في العدالة، يا شراه. إيه، قول لي هكذا. ايوا، هاي نروحوا مع طبيب طبيب. واش راهم يستناو باش دقيوس، يكرموك؟ علاش إيه. تعيط لي بغل قدام الطبيب؟ علاش تقول لي toujours بغل؟ ما فهمتش. خلاص اسمح لي، la prochaine fois نقول لك يا حمار، هيا خلاص c'est bon، روح. شحال من خطره نفهمك، ماشي تعيط لي باسمي قدام الناس. إيه. السيارة ونجي. يجيب السيارة، عجبني محمد جيمي، يركب اركب. افتح لك الباب يا خويا، اطلع. ايه، هاد القوادة ديالها واقيلا دراهم. مالا تتعرفوا من بكري؟ ايه، عباك وشنو، حنا شوف، حنا حاربنا la France، حاربنا الويندال، حاربنا الزندال، حاربنا الرومان، حاربنا الرمان، البنان، التفاح، اللنزاش. إيه، الله يبارك، انا ما اسمع، عيط له الشيف تاع la police باش يعرف، لازم تعطينا الوثيقة هذيك. bien sûr. حاجة ما يقول لك ظهري وجعني. اسمع. وليدي، جيت ندير تعيار البول، معليش تخرجوا؟ يا البول. normal، شوف احنا normal حاج. عندناش problème، تا شغل bébé صغير، كيف كيف، ماشي مشكل. دقيوس. مانيش خايف في هذيك، انا راني خايف لو كان نربطهم يقول لك بلي خداهم otage. دقيوس. مقيوس. ما على بالوش بلي راك داير له قرجول يا خويا. لا لا، بدلت. الحاج. راك مقمطط. نعم. جلس هنا. انا قلت لك، قال لك الناس بكري قادر إيه. يقدروك. لا لا، راني قادر، انا تنمو قادرة، الناس ولاو يعيطوا لي عبد القادر. عبد القادر ها؟ ايه، قاديرو. قادر، والله يبارك. باش قول لي صاحبك وقت شو يدير في التليفون؟ ماشي كبيرة كلا تروح تجيب عمر على روحك، قاعد تكونيكتي لي هنا، شوف لي في التيك توك. طيب، شوف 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 الفلاش، شوف الفلاش، شوف شوف. تاع les messages هذوما، تاع les مدام appels هذوما. ايه، هادو les notifications هادوك، واش عيطوا لجدهم؟ notification تاع اسمه، كيعطوا ذاك سوا سوا سوا. سبانشات. سوا سوا، وهو كذلك. سبونج بوب يا البغل. ايه صح. ايوا c'est bon، انت دقيوس وهو مقيوس. لا لا، هو هذا دقيوس وهذا نسيت مقيوس. شكون هو الحاج، نسيت شكون انت. على غير هذا عنده الزهايمر. عندنا الزهايمر، عندنا الزهايمر انا ايه. وياه. إيه، زهايمر. لا لا، عندنا الزهايمر. زهايمط، ايوا. أنا زهايمط، مليح مليح مليح. الحاج الحاج. نعم وليدي، نعم. ما يسمعش مليح، ما يسمعش مليح. استناني نجيب لك تيراخيسو باش ما يهبطش الدم تاعك. تيراخيشو ماشي هكاك، تيراخيشو. يراخيزو. ايه. دقيوس رخيصو. يرحم باباك، تعرف قد جدينا دوكا. وين؟ كبرت وليت تفهم. شكون طيبتو تيراميسو؟ لا. ايه، فلا. ايه يما، لا فلا. يا خو، يا خو. يا فلا. الجيل الاوغندي يا خويا، يا خويا، الزين الهتاك يا خويا، يا خويا. my brother، my brother. ايوا، ما نفهمش انا هاد اللغة تاعك. الا غالب انا من ال US. او يطيح لك دقيوس، انا مبيع. رحم باباك، خلاص قولها لي، لا لا، قولها لي. تعلم من التليفون هذا. اسمع، يعرف، اسمع، شكون يعرف يهضر فيكم ال English هنا؟ me يا كيما رانا حنايا كاع. انتم الزوج. معليش، تقدروا تعاودوا مورايا، انا نعرف تاني نهضر ال English. ايه. ولا دقيوس، بد، الله yes. يبارك. ماذا بينا. حركي، قالوا لك حركي الشيوخ. بكري، راه بيها تعرف تهضر راه. يهضر مع فرنسا ماشي معنا. Venom. اي والله. عاودها شو هذه. هاك شوف شو يدير. سامحني اصبر، تشوف. انا ما سامحني. ندخلش روحي. سامحني سمعتك لا. كلاشي فيا. مانيش كلاشي فيك، لا لا، مش عاد، اصبر دوك نعاود له واحد اخرى. كلاشي فيا، لا لا. عباك بلي، اسمع وليدي، بحال باش تعرف باللي هذاك اللي دار تاع وسمها هذيك تاع كي تكون تلعب الالعاب تاع البالون هذيك واسمها FC ولا غير تفتحها واش يجيك؟ يجيك هذيك تاع EA Sports it's in the game. game. شكون هذاك؟ مالي الحاج. نعم. واش كاين؟ We are Venom, and we can do whatever we want. vérifie برك ما خرجش تحتك زعما، vérifie. بالك. No, thank you, قيل thank you. سميت. انا شوف من صغري نغني الروك، شايف؟ يرحم بابك. تسمى هاد ايه. الحنجرة الذهبيه. الا اللي واش من أصوات ذهبية؟ الشباب. معليش يا اصبر، هو دوك نتشتيوه، دوك نتشتيوه. دني. دير لي أسمع، تشوف. أنا أقول دير لك لي تشوف عبد هذه دير لي. مرحبا بكم في هذه المدينة ال DZ Crew. للعربية اضغط على 1، للفرنسية اضغط على 2، للرجوع إلى القائمة الرئيسية اضغط على 3. إيه، ça fait plaisir. عذرا، رصيدك غير كاف لإجراء هذه المكالمة. داوي جدي يا خويا يا خويا. عمي اسمع. مطيوس، نعم. واش كاين؟ ما تخاف ما والو. اوراقك. يرحم بابك، كان يسمع في جدك. يا خلاص. واش راك تعبز؟ ها massage cardio الحاج. ايه، روح ديري مساج. اسمع مشى وليدي. نعم. انا الورقة هذيك لازم دوك نهبط على la police خاطر يدوني للحبس. دوك نسي نخدم. يا اسمح لي، يرحم باباك. باش نار الراس تاع. اروح شوف قلبك شحال يخبط. لا لا، مسح، مازال، يرحم باباك، شحال تلبس مقيوس؟ تقاشر، لا لا ما يا يتقيس. ودي هذه ريحه واسمو، ريحه الحنطيط، هاوليك هاو راقد، ريحه الفوح والزوخ. وهذا علاه يرقد؟ هذا ما على باليش، باش دير له la carte jaune تاع العسكر باش ما يجوش العسكر. آه خلاص، مش كيتش هذا كاع يقدر يجوز العسكر. باينه. اش بها هذيك اللي تزوج بها تاع السنغال درت لك ورط؟ bien sûr. حرك في السنغال يا خويا يا خويا. وفريده. صابونجي يا واحد العريانه. ولات الحفافه. اش بها؟ اللي تخدم حفافه. لا لا، اللي تخدم حفافه خلاص، c'est bon، مسكينه هذيك تزوجت بجنكيز خان. وعلى ما جبتهمش معاك؟ لا لا، من يرحم بابك يو. عليكم. Only. السلام عليكم. يرحم بابك وليدي، امبري مليح، شكون هذا؟ هذه الطيبة. وما هو هذا اللي قلتي عليها بابا درتي له راديو؟ واه. انا هو، انا هو. مطيوس، عمي أنا هو. مطيوس. انا عم. انا نخليك مع الممرضه. ما كاش مشكل يا خويا. لا لا. عندي لا لا. حالة لا. ما نجيبها. ما قالوا لي ضربوك بالتريسيتي. عباك وليدي، لا، عندك ما ال espace ما تمشيش مليح، ضربوني ب10 خطرات لهيها. شدرتي يا بنتي؟ شدرتي؟ شتنتي شدرتي؟ هاي كانت حاضره معايا انا يا شوف طبيب، ديروا لي ورقة دوكا تاع واسمو تاع la morgue، انا راني ميت في الصح ولكنه ما حبيتش نموت حتى نشارع جد هذوك la police. شد داير لك انا la police؟ اللي شاهد، انا اللي شاهد. اسمح لي دقيقة برك، منها. دقيقه، مقيوس، اصبر شو دقيقة برك، طبيب قول deux chevaux. ما تنوضهاش، طفيها، خلاص خلاص خلاص، نوضها مقيوس. لا نوضها يا خويا. ايه، قلت له قول deux chevaux accélère. اسمع. اسمع. نوضها deuxième، نوضها deuxième، اي طبعوا دور دور دور. انت دور نطبعوك. طبع، وليدي. طبع. اسمع وليدي، ولا غير sérieux، حنا خصنا دوكا. انا حبيت نسقسيك. اه. شكون انت؟ directeur تاع السبيطار. يا رحم باباك، وحنا واش رانا نديرو هنا؟ ما على باليش. صحيح، معليش، دوكا كاينه حاجة هاد قيوس. بنتي فكريني واش كاين، بنتي فيلا واش راكي؟ ça va. ولا غير يا رحم باباك، عاودي لي تشوف هذيك ça va. اسمع. دخت. ما تدوخيش، انا هكا يصرى مقيوس الشهد. انا روح مع هاد قيوس، اسمح لي. انا كنت كي نجوز هكا الفتيات يطيحوا، هكا هكا يطيحوا الفتيات. مازال مازال الزين الخلاب. هيك كانوا يطيحوا. هكذا بنتي، ما تنسرعيش ما تنسرعيش، normal. شكون اللي احكي لي شوف، حنروحوا للبيرو. وباغي نسمع l'histoire واش صرا البارح. نقدر ندير لك. اسمح لي، بال ralenti بال ralenti تاعك هذا، ما بقول باك شنو، نكملوا غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. لا غالب بابا، جبتي لنا papier وبدا يكتبي واش يهضروا، هذا بينا نسمعوا الامورات. بابا انا ننسى. ابدا انت مقيوش. ابدا نكتب. مقيوس. واش المقيوس؟ شوف شوف حرق ال feu rouge يا خويا، تشوفيه. بغل. البوليس ماشي يخدموا خدمتهم. السي directeur. ابدا تهدر مقيوس، قولوا واش صرا، قولوا واش صرا، انا نسيت بيد ما نتفكر. اسمع فينا directeur. نسمع فيكم، ايه. ساعة directeur، دوكا تيك شوف حل ودنيك مليح. خلاص خلاص، فهمتك كيف، فهمتك خلاص. هذيك هي، هذيك هي، عنده الحق. إيه. شوف، l'essentiel قلت لك البارح حكمونا la police، حبوا يلصقوا تهمه بلي حنا سرقنا طوموبيل وحنا ما سرقناش طوموبيل، فهمتني؟ أبا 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 إيه. إيه، والسيد هذا عنده الزهايمر. أبا إيه. كيفاش؟ هيا كي جبناه، كي داوه اسمه، داوه ال commissariat، مسكين ما على بالوش، حتى تلف كاع، تلفت له ولا يقول لي شكون انت مع مراني، فهمت كيفاش؟ ايوا، ومن بعد هما عم بات لهم ويكذب ويتمسخر، كي جابوه لهنا داروا له راديو على راسه منها، المهم شافوا له مخه مليح. قول له شحال من taser ضربوني يا خويا. وطازاوه 10 خطرات باش نفهموا. ضربوه. نقول لك انا سمعت ضربوه في cortège، ضربوه في cortège تاع taser يا خويا بلا عروس. بابا شكون ضربوه؟ البوليس، شكون؟ ابا ابا بوليس بوليس ابا ما يقدر ايا. ايه، وهذه هي، دوك يكمل لك هو واش صرا له البارح. normalement راه شافي شويه الا ما نساش. bien sûr. وعليك السلام خالد. من جهتك انت، ومن بعد نسمعوا من جهة الزميله، وبعد نروحوا حنا complet poste police ونقدموا، تقدم انت الشكوى تاعك وانا نمد لهم الورقة يعني. كيفاش انا نروح نحط تما la demande تاع الشكوى تاعي، نروح نحطها عند اللي نشكي به تما، شغل نجي نشكي بك، نقول لك جيت نشكي بك انت. بابا انت. لا لا، انا نروح لدار شراع، انا دار شراع بيناتنا، ah oui. قيوس. نعم. اقعد، صحتك خير، اقعد في الكرسي، ما تعيش روحك. لا لا خلاص، ليك الكرسي، يعني تقلقت déjà، تيري تجدو. لا لا، ما تقلقش، ما تقلقش. بابا calmer روحك بابا مواطن، ما تقلقش مواطن، ما تقلقش. شوف. نوقفوا معك، احنا نحبوا تفهم. خاوتي، طالب صغير. تفضل كمل لي. partagez. انا يا شوف يا وليدي، دوك نفهمك، انا عندي le trou de la mémoire. هيا ترى كيما يقول لك في وقت الثورة مقيوش. واش كاين؟ نحكي له ديك تاع الارنب المخيف ولا لا لا؟ اي bien sûr، هذيك باش يعرف بلي حنا درنا الثورة بكري يا خو. على بالك بلي تيراو عليا خطره، انايا تيراو عليا ب char لوين؟ للمخ. ما طارش راسك؟ علاش يطير راسي يا خويا؟ وش بيك؟ بعيد شر، بلوكيتها هكا بصدري، ايش معني بلوكيتها بصدري. شمس مرحبا بك خويا. هيا غير بروكيتها بصدري هكا، عاود رديتها له ب tir كيما الا زيدان. كريستيانو تاع قنابل انت. يعطيك صحة، هكاك. ابا الله يبارك. انا باك جات ليا فرنسا، قالت لي دقيوش بالعقل علينا يا خويا، انا خارجين، c'est bon. قلت لهم دخلتهم سيدي فرج، تخرجوا من الفرج، هيا امشي بيهاش. ايه، تشفالها مع واسمو شغل دقول هذاك ولا ما باش نجد يماه البغل، المهم. دقيوس مدرسه انت يا خويا، واش هم يستناو باش يكربوك؟ ما هم يستناو، صبر نشكيو بجد هاد la police هادوما. ايا ومن بعد من تما ولات عندي الخوف من النسيان الماضي، وليت ننسى الحاضر، تما تعرف راني متفكر غير الماضي، انا الحاضر ما على باليش. انا فهمتك. دوكا الزميلة. فادي وعليك السلام حبيبي. وجدتي هذيك؟ ايه، وجدتها. الله يبارك. شوفوا لنا دار الشرع الى راهي disponible باه يعني نروحوا نشكيو. يا اخي هكا الزميل Oui oui، هذه هي. Oui. لازم. الزميل زين الدين. وراكي شاهده، انا ن demander تعويض. لا لا، ما تموتش، درنا الورقة ومن بعد موتي، يرحم باباك. وليدي، حبيت نسقسيك. تفضل. شكون انا؟ فقيوس، تقيوس، مقيوس، bon. تقيوس. داويني يا خويا يا خويا. بس اسمح لي الحاج، حبيت نعرف الى كيما يقولوا تقدر تنحينا يعني الشابو تاعك ويعني يرحم باباك. والتريكو تاعك بابا يخرج الراديو يعني 100%. نخرج انا. لا لا، مش لازم، هاي الحقيقة تريكو ماشي سروالو. إيه، بصح ما نقدرش وليدي. ما تقدر. لازم نرمي عفسه، اصبر، لازم نرمي عفسه. هاي la poubelle، هاي هاي الحاج كوي في الكويت. دقيقة برك. C'est bon، هكذا منيقلة وليدي. بارك الله فيك. Bon، تفضل الحاج، نسمعوا يعني وش يوجع فيك، ووضح لنا الصورة، وضح لنا الحادثة كيف صار. شوفي تما، انايا راني حددت لك الحادثة هذه، شافي مليار خطره باك واقيلا وليدي انت اللي بلا زايمر. قلت لك بلي تيراو عليا بمدفع النيف، شظايا تاع ذاك المدفع قاسوني في مخي. ولا غير صح قيس، انا نشوف في مخك هاوليك هنايا في التلفزيون هذا، على بالك؟ عجبك؟ في التلفزيون مخك هذا، اسمح لي. الزميلة activer لنا تشوفي الفيديو، نعاودوها بك باه نفيريفيو 100% وخليني نشوف اللي هي واش كاين، واش ما كاينش. مقيوس، معليش بك شغل تجبد لي تاع الأشعة. معليش. إيه. الصوت العذاب الجذاب الحانوني يا خويا يا خويا. أنا شعلتهم. حسب ما راني نشوف ايه. بوحدة يعني مش الشظايا تاع هذيك البومبا اللي زبمت فيك، هي حاصلة في جبهتك exacte. ايه، ضربوني على الجبهه، نشفى ايه. لازمتنا نحكموا هذا الراديو، نحطوه في الملف، ولكن راهي ماشية وتدخل لك المخك، donc لازمتنا عملية على وجه السرعة نحيوها لك. ايه، نحيها. راك يعني مستعد يعني شوية مكلفه. يا ودي، انا دائما ماشي مكلفه، لا لا، اصبر اصبر، ما ايش ويا ريحم بابك، اسمع دوك، شوف، يا تنحيها بطل. أب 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 أها. Accélérer وليدي، accélérer. بوم. ايوه، إيه voilà، ما عنديش دراهم، انا انسان فقير يا خويا ونخدم، انا نخدم عباك عندي 18 نولد وعندي 26 طفله، يتسماك شغل عباك نخدم عليهم. خاص l'effectif تاع médic، لا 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 لا. في عمرهم من 6 اشهر ل 66 سنه. الله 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 يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. Bon، لا علينا. خاصنا دوكا نديرو لك يعني العملية هذه، ولكن هذا خطر يعني تكون التكاليف مدفوعة من عند الدوله، الخطرة الجاية لازم تخلص. قل لي. بغيت نقول لك حاجة تقيوس. قل لي. كيش ما توصي. ما نوصي والو، دوك نفطن ونجي، قال له كش ما توصي. شوف، الا كاش ما توصي راني هنا، ولا كاش ما عندك فلوس حاب تخبيهم راني هنا. يا رحم باباك، جبد جد الدراهم هذوك خلص بهم الطبيب، يا غاول. واش من دراهم تقيس؟ ما عنديش. هاي راهم تحت الفيستا، غاول جبد. راح ايه، على بالي نعرفو، غير نهضر دراهم يولي ما يسمعش. Bon، بسم الله الزميلة. هضرت معايا طبيب، هضرت معايا. بسم الله، شوف، راح ندير لك ابره خفيفه، راح تتنخز شوية mais هكا واحد 2 minutes هكا وتولي يعني c'est bon، تفقد الوعي تاعك، d'accord؟ قوي شويه. ايه، عباك بلي هدرتها في 2 minutes انت هادي، خلاص هيا accélérer، خلاص نموت. D'accord. طبيب، انا نوصيك وصايا طبيب. طبيب الا عندك اش هضره تهضرها، غير هضرها قبل ما دير l'anesthésie، parce que انت مازالك تهضر و l'anesthésie خلصت وانت مازال ما كملتش. voilà، احسنتها يا مقيوس. عجبتني. لا لا، عجبتني في هذه، يعطيك 100,000 اللي خليتها ل 36 بنتي. بسم الله. بجقت علي الطبيب نشكي بيك. لا لا، ماشي مريضة يلعب فيها. سمعت خطر طبش، واش دارت؟ الماء باك طامل بها شوية ما. إيه، هذه ماشي الماء، هذه دوشت لي وليدي. جيبي الشامبو مادموزيل. دوكا دقيقة نشوف نفيريفي الوقت برك باه نشوفو est-ce que تبدا تدوخ باه نبداو نخدمو. خديجة بنتي وراكي؟ راني نشوف الملائكة طبيب. والجنة هي مليحة؟ الملائكة يا خويا يا خويا. طبيب الى طبيب. دقيقة مازال. انا تبان لي نقدموها للمحكمة يا خويا، parce que هذا ال dossier تاعكم هذا ما راح يدير والو، جيب لي ربي لازم المحكمة هي تفصل بيناتهم. بصح انا بنجناه المواطن، معليش. بنشتوه. واه. نجيب نديوهم بنج معاكم. نديوهم بنج. عطاوني جطلة مقيوس، راني نحش روحي في الجنة يا خويا يا خويا. منحوس. دور بوراك تلقى منحوس. أباك اللي واحد قال لي اللي يدو قد وجهه يدخل للجنة يا خويا يا خويا. إيه، تماك حاب لي دوك نرفد يدي نديرها في وجهي ولا كيفاه؟ إيه ليك من بعد موراها تلعب يا البغل. اش قلت؟ خليني راني راقد في الجنة وتبعتني انا على الراس بنجني. الزميلة راح نبداو نحيولوا الاسبوع، حكمي له باك الاسبوع اونكا، شدي له يديه مليح ها. راني شاده. شدي مليح. راني نحس في يد ناعمة يا خويا يا خويا. لا بوس دي بوبي يا خويا. نتهلاو في المرضى تاعي انا. حاصله شوية. با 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 با. زيد نقطة نكا، ايوا بقى لي espace خير. C'est bon، بالعافية ان شاء الله، بالعافية ان شاء الله لاباس. يدو. سبيت نوضوه برك. وقيلا نسينا المقص داخل. opposez. لا opposez. بالك. ايوا انا c'est bon، لاباس لاباس ان شاء الله، لاباس لاباس. واش راني ندير هنا؟ واش راني ندير هنا؟ والله درنا لك عملية يعني على وجه السرعة، قلعنا لك هذيك الشظيه ودرنا ال rapport تاعنا على جال الراديو هذا اللي فيه الشظيه اللي انت تصبت بها يعني. ايه معليش، وكيفاش دوكا الحكاية تاع la police ما نروحوا ال dossier. للمحكمة. ال dossier هيا تاعو راحوا. ال dossier تاعو كيف عندكم؟ او عندي واش. يلا يلا، بسم الله. بسم الله بسم الله. هيا روحوا للشرع هيا. الزميلة الزميلة نروحوا نريقلوا يا حسرة على نريقليو، ريقليناها من قبل ما يكمل نريقليو. اركبي اركبي. ايه درنا حركة الاخطوانية يا خويا مقيوس. عجبتك مقيوس؟ عجبتني. عجينه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راكم لاباس؟ السلام لاباس، الحمد عليكم. لله. الحمد لله. وعليكم السلام. جينا المحكمة يا خويا، معليش تحلونا الباب ندخلوا. oui معليش، مازال راهي مبلع الحاج، اصبر دقيقة برك. واش نصبر؟ ما فهمتش. oui اصبر حتى تفتح المحكمة، مازال راهي مبلعة. حتى تفتح. oui قريبة تفتح، ما تقلقش. على قداش ان شاء الله؟ شوية ماشي بزاف. امشي، حنا عندنا les urgences. واش عندك؟ الشرطي روح من فضلك روح. حنا عندنا les urgences هنايا. تبغى تشوف دقيقة؟ هيا واش راك؟ ولا غير الحمد لله. شكون جا وليدي؟ ما عقلتنيش، مازالك لا لا، كيفاش؟ مازال ما بريتش. مناش؟ من الزهايمر. يا عوذ بالله، شكون قال لك بلي عندي زهايمر؟ كيفاه دكتورة راكي هنا؟ إيه، أنا عقلتي عليه هذا ولا ما عقلتيش عليه؟ يا ودي يعني أنا اللي بحب يشكي بيكم. كيبين حنا؟ يا علاه؟ ضربتوه. حنا ضربناه. ما حبيتوش تامنوا بلي عندي زهايمر، راني جبت لكم ال directeur تاع l'hôpital وهم داروا لي عملية على جالكم وضربتوني ب l'électricité البارح. غادي نقول لك لو شاف الكاميرات تاع l'hôpital. ماشي قلت لك يا زهايمر كيف تفكرت كل شيء؟ ليل complet وانا النوم في اللومبات. عاودوا وراو لي les vidéos. فيديو. كي وراوك les vidéos تفكرت؟ اي bien sûr. بالك ماشي انت، بالك غير واحد يشبه لك. او لا لا يا واقي صح. هيا تفضلوا معنا. هيا. نتفضلوا oui، الله يتفضلك. صحيت حضرت ها. ايه مش كيفاش هذا؟ اسنا الزيف تاعنا هادي. Merci beaucoup. بلع مورانا هوري بلع. وراه القاضي. تفضل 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 المواطن تفضل. رئيس المحكمة ماشي قاضي. الله يفتح عليكم. ميرسي. معليش معليش تفضل تفضل. تفضل تفضل تفضل. ريح الحاج. ما قدرتش نريح وليدي. معليش معليش دقيوس. ريح أنا عم. معليش ريح. هذا مرحبا بكم. ابو قاضي ولا ما بيش وش يكون. ايه. إيه. ثم بعد بسم الله الرحمن الرحيم وبدون اطاله. اصبر اصبر اصبر. دروكا معكم procureur général كوسوفي بيرام. الله يبارك. كان جانا اتصال من عند كيسموها، من عند ادارة المستشفى انه كاين امر طارئ لازم يعالج خاص بالمدينة تاعنا، واللي هو حقروا لنا الحاج ديالك، حقروه ما حقروه. تفضل الحاج واش كاين؟ المدينة هذه ولاو يحقروا فيها الشيوخ يا خويا يا خويا. ما كاش يحقرك، ما كاين القانون ما كاش اللي يحقرك. اللي حرروا البلاد يا خويا يا خويا. المهم وبدون اطاله نسقسيك برك. نعم ولدي. وين رانا هنا؟ هنا راك في المحكمة الحاج.